السلام عليكم. في هذه الحصة إن شاء الله غنحاول نخدم معكم فقرة تاع التأويلات الهندسية تاع قابلية الاشتقاق. غنحاول ندير لكم خلاصة تاع التأويل الهندسية كاملين، ولكن غنخدمو كل تأويل هندسي غنوريكم كيفاش تديرو تترسمو. تصنتو ليا. دابا نبداو بأول تأويل هندسي. مثلا نبداو بالليميت عندما إكس يؤول إكس صفر بلس تاع اف دو اكس ناقص اف دو اكس صفر على اكس ناقص اكس صفر. هذه عطاتنا مثلا بلس انفين. انا غنحاول نوريكم كل حاجه بوحدها. هذا اش كتكتب فيها؟ كتكتب اف استنتاج غير قابله للاشتقاق على يمين الصفر، على يمين تاعنا اكس صفر، عفوا على يمين اكس صفر. متفقين؟ دابا نديرو التأويل الهندسي. التأويل الهندسي غتكتب سي دو اف يقبل نصف مماس عمودي موجه نحو، شوف عندك بلس او بلس، يعني كدير الغداء بيناتهم. بلس بلس شحال هي بلس، يعني موجه نحو الأعلى على يمين إكس صفر في النقطة أ ديال إحداثية إكس صفر اف دو إكس صفر. متفقين؟ أنا غنكتبو لكم دابا بالفرونسي. صنتو ليا بالفرونسي كنكتبو سي دو اف. غنحاول نكتبها لكم هنا. سي دو اف admis un demi-tangente عمودي، يعني vertical موجه ديريجي. هاي ديريجي، ولا كاين اللي كيقول اورينتي بحال هاي، اما اورينتي اما تكتبوها بحكا ولا تكتبوها بحكا. هاي ديريجي. نزيدو او فيغ، شنو هي نحو الاعلى؟ هي فيغ لو هو. هاك ا او اكس. شنو هي على يمين اكس صفر؟ على يمين اكس صفر هي ادغوات دو اكس زيرو في النقطة، يعني او بوان. اما نكتبو النقطة التي افصلها اكس صفر، ولا النقطة اكس صفر اف دو اكس صفر اللي بغيتو. او بوان الا بغينا نكتبو بالفرونسي التي افصلها او بوان دابسيس بحال دابسيس اكس زيرو، ولا او بوان ا دي كوردوني اكس زيرو اف دو اكس زيرو. دابا غنحاول نوريكم كيفاش ترسموا هاد الشكل هذا. فهمتوا؟ المهم انا كتبت لكم التأويلات الهندسية. نحاول دابا ندوز الشكل. دابا الشكل دابا صنتو ليا في الشكل دابا في الشكل دابا تاع هذا اش كديروا؟ كترسموا معلم تاع موندم هاك. مثلا نعتبر هذه هي اكس صفر، هذه الصورة اف دو اكس صفر، هذه اف دو اكس ياك. نعتبر هذه هي اكس مثلا، ها اكس صفر اف دو اكس صفر غنلاقيهم بحال ياك. غنلاقيهم بخطوط متقطعين بطبيعة الحال. ها هنا فين كيتلاقاو. دابا ركز معايا. هنا قلنا سي دو اف يقبل نصف مماس عمودي موجه نحو الأعلى. موجه نحو الأعلى.
هاو موجه نحول علينا ندير ليه بحال هكا. اش قلنا دابا تا فين عندك هاد نص ماباس على اليمين تا اكس صفر، يعني بحال هكا غترسم، غيجي على اليمين بحال هكا، هاو غيمسو بحال هكا، غيمسو عقل، غيمسو بحال هذا هو المماس، راه غيمسو بحال هذا هو المماس، يعني غيمس هاد اف غيمسو عاد ديك الساعه غيدور، هذا هو على اليمين. دابا متفقين دابا في هاد الحالة، هادي هي الحالة الأولى اللي شفناها، متفقين. دابا ندوز الحالة الأخرى، تصنتو لي بحالة أخرى، دوز عاوتاني الإكس يؤول إكس صفر بليس باغ إكزومبل عطاك موان لافين، اش غتقول هنا كذلك؟ غتقول اف غير قابل للانشقاق على اليمين تاع إكس صفر، شنو غتقول؟ غتقول سي دو اف يقبل نصف مماس عمودي موجه نحو اش كدير جداء بلس في موان، هي موان يعني نحو الاسفل على يمين اكس صفر في النقطة أ، في النقطة التي أفصلها إكس صفر، ولا في النقطة أ دال إحداثية إكس صفر اف دو إكس صفر. أنا نحاول نكتبها لكم هنا أ دال إحداثية إكس صفر اف دو إكس صفر. متفقين؟ دابا غنحاول نكتبهم لكم بالفرنسي. اش كنعنيو بالفرنسي؟ يعني سي دو اف، هاي نكتبها لكم هنا، يعني سي دو اف admis un demi-tangente verticale موجه، هي orientée ولا ديريجي بحال vers، شنو هي اسفل؟ vers là-bas، vers le bas. اكتب على اليمين اكس صفر، يعني او droite دو اكس زيرو على اليمين اكس صفر في النقطة ا ديال احداثية اكس صفر اف دو اكس صفر، او droite دو اكس صفر، ولا على اليمين اكس صفر، ولا على اليمين النقطة التي أفصل، ولا نكتب على اليمين النقطة التي أفصلها إكس صفر بحال دابا شنو نكتب؟ أو droite دو إكس زيرو أو بوان هاك أ ديال إحداثية إكس صفر اف دو إكس صفر. نكتب ولا نكتب على اليمين إكس صفر في النقطة التي أفصلها أ ديال إحداثية إكس صفر اف دو إكس صفر. au droite A ou là-haut, à droite de x0 au point d'abscisse x0. d'abscisse بحال كيفاش كتكتب؟ كافي. دابا غنحاول ندوز لكم الشكل، نرسم لكم الشكل، فهمتوا؟ مساحة السبورة باش نحاول نوريكم كيفاش كيترسم الشكل. دابا الشكل تاعك هاو بحال غتحاول تراسي معلم متعادل منظم، يعني ان روبير اورتونورمي. هاو اف دو اكس هنا اكس، غترسم اكس صفر هنا خط متقطع مثلا، الصورة تاع بالدالة اف دو اكس صفر هنا خط متقطع غيتلاقاو هنا. هاديك الساعة سهل. اش قالك هنا؟ اش قلنا؟ سي دو اف يقبل نصف مماس موجه نحو اش؟ موجه نحو الاسفل. اش قلنا على اليمين ولا اليسار تاع اكس صفر؟ قلنا على اليمين تاع اكس صفر، يعني غيكون على اليمين، يعني غيكون بحال غيمسو بحال على اليمين، يعني بحال غيكون بحال غيمسو غيدوز على اليمين بحال على اليمين. متفقين؟ دابا غنحاول ندوز لكم الوضعية اخرى.
تصنتو. دابا الوضعيه اللي غندوز ليها هي اكس يؤول اكس صفر موان عطاتني موان لافين. اش غنقول؟ سي دو اف يقبل نصف مماس ياك عمودي موجه نحو وكدير جوده موان في موان بلس، يعني نحو الأعلى على يسار. دابا على اليسار إكس صفر في النقطة، إما نكتب النقطة التي أفصلها إكس صفر ولا النقطة أ ديال إحداثية إكس صفر اف دو إكس صفر. متفقين؟ دابا غنحاول نكتب لكم بالفرنسي. شنو كتب؟ سي دو اف ادمي ان دومي طونجونت. عندك مستوى العريضة، راه كاين هنا بيناتهم عريضة. فيرتيكال هي عمودي. اورينتي موجه. شنو هي موجه؟ هي اورينتي ولا ديريجي. فيغ شنو هي اعلى؟ فيغ لو هو. كنقولو شوفو، كنقولو لو هو و لابا. لابا كنقولو، ما كنقولوش لو با، لابا. هاي كتقول لو هو و لابا، كتقول بحال هكا. عقلوا هادو عافاكم. فيغ لو هو على اليسار. شنو هي على اليسار؟ يعني ادغوات، يعني اغوش. تانا عفوا اغوش دو اكس زيرو في النقطة، يعني او بوان. اما نقول النقطة التي افصل اكس صفر يعني بوان دابسيس اكس زيرو، ولا او بوان هادي او بوان ا لوغ ابسيس اكس زيرو. هذا محور افاصيل وهذا محور، هذا افصل وهذا اورتو، يعني هذا لابسيس وهذا لوردوني. دابا سمحوا لي، دابا شوفني خدام في اكس زيرو موان، يعني خصني ندير على يسار اكس صفر، على يسار اكس صفر. اف غير قابل للاشتقاق على اليسار اكس صفر. متفقين؟ غنحاول نمسح السبوره باش ندوز لكم كيفاش الرسم، كيفاش نوريكم كيفاش ديروا الترسمو والتصنتو. كتاخدوا واحد المعلم متعمم منظم. ها هو هنا اكس، هنا اف دو اكس. نعتبر مثلا اكس زيرو جاتني هنا والصورة تاعها جاتني هنا اف دو اكس صفر. مثلا الصورة تاعها جاتني هنا، مثلا هاي هنا اف دو اكس صفر. اش قلنا لنا؟ سي دو اف كيقبل نصف مماس عمودي موجه نحو الاعلى. لحقاش عندك جودة موان في موان. هاو في هاد النقطة هاو موجه نحو الاعلى. تا عندك على اليسار تاع اكس صفر، يعني غيكون بحال على اليسار بحال بهاد المفهوم بحال هكا. غيمسو على اليسار بحال هكا. صلا عندك بحال هكا. دابا غندوز مثلا تعطني هادي، عطاتني بليس لانفيني مثلا. غندوز دابا نعطيك التأويل هاد تاع تصنتو. غتكتبو بحال هكا، تكتبو سي دو اف يقبل نصف مماس ياك عمودي موجه نحو اش؟ اسفل ولا الاعلى؟ كدير موان بليس شحال؟ موان. تشاقي يعني نحو الاسفل. علاش؟ غنشوف هاي نحو بلاتي اسفل على يسار اكس صفر في النقطة أ ديال إحداثية اكس صفر اف دو اكس صفر.
دابا غنحاول ندوز لكم بالفرونسي. هاي سي دو اف ادمي ان دومي طونجونت كي ندير عمودي. شنو هي عمودي؟ هي فيرتيكال اما كتكتبو اورينتي، ها هي اورينتي، ou bien dirigé. Vers عندي قلنا moins plus يا moins vers là-bas. متفقين؟ à gauche de x0 au point A d'affixe x des coordonnées x0 f de x0. ولا تقدر تكتب في النقطة التي أفصلها x0 au point A d'abscisse x0 بالفرنسي. هاي d'abscisse كي كتكتب قلت لكم هاي d'abscisse x0. متفقين؟ متفقين. دابا نمسح السبورة باش نوريكم كيفاش كيترسم. نمسح السبورة بعدا كي باش نوريكم كيفاش كيترسم. عندك هذا هو المعلم اسيدي، ها هو بحال هادي اف تاع اكس، هادي اكس مثلا نعتبر هادي هي ا، هادي اكس صفر اللي خدام فيها، هادي اف دو اكس صفر، هادي هي النقطة. اش قلنا؟ قلنا نسد اف يقبل نسمة ماس موجه نحو عندك موان ما بلي شحال قلنا موان يعني موجه نحو الاسفل او بحال، وعندك على اليسار ياك يعني على اليسار. الو كي كيكون على اليسار كيكون بحال هكا كيمسو على اليسار.